尼23号发布声明，在谴责以色列对黎巴嫩发动了大规模袭击，并且呼吁各方要支持黎巴嫩人民抵抗以色列的入侵。伊拉克什叶派宗教领袖西斯塔尼谴责以色列对黎巴嫩发动非正义战争，呼吁各方伸出援手支援黎巴嫩人民，并主张推动停火和恢复和平。الهجوم الذي قامت به إسرائيل أمس ضد الشعب اللبناني استهدفت به المدنيين أكثر مما استهدفت به مواقع المعركة أو الحرب. لذلك أدركت المرجعية الرشيدة في النجف الأشرف بأن إسرائيل تقود حرب ظالمة ضد هذا الشعب المظلوم هو الشعب اللبناني، فأرسلت بيانها الواضح والجلي بدعم أهالي لبنان وشعب لبنان والوقوف مع الحق ضد الباطل。什叶派领袖西斯塔尼表达了团结支持黎巴嫩的坚定立场，并指出犹太复国主义者对黎巴嫩的侵略是一种反人类罪行。المرجعية الدينية في النجف الأشرف هي حاضرة في كل المفاصل التي تمر بها الأمة الإسلامية والأمة العربية، لذلك تكون مواقفها حازمة وتأتي في الوقت المناسب ما يتعرض له الشعب اللبناني الشقيق من عمليات عسكرية ظالمة ومستبدة ومجازر يقوم بها الكيان الغاصب بعد أن فشلت حكومة نتنياهو في إيقاف جبهة إسناد لبنان التي كانت مؤثرة بشكل كبير جدا على كل استراتيجيات الحكومة الإسرائيلية بعد عملية طوفان伊拉克最高宗教权威谴责以色列采取野蛮手段，包括大规模引爆私人通讯设备，对人群，特别是妇女和儿童发动袭击。His Reverend Grand Ayatollah Sayyid Ali al-Husseini Sistani called for support to the Lebanese, as well as all the religious authorities in Holy Najaf in Iraq condemn the Israeli attack. Sam Fortosi, Phoenix TV, Iraq, Baghdad.